سلام البنات، كي دايرين؟ بخير، لاباس عليكم؟ اش اخباركم؟ كي صبحتوا؟ كلشي بخير؟ اليوم البنات غنشارك معكم الروتين ديالي، واليوم غادي نديرو روتين بلا لحم بلا دجاج بلا حوت بلا حتى شي حاجة. واخا الحوت كما كنعرفوا راه يعني ممكن اننا نستعمل ناكلوه ما نخافوا منه حتى شي حاجة، ولكن المهم انا دايرة هذا الروتين بلا حتى شي حاجة. هنا تقديت واحد التقديه كانت خاصاني، خديت اتاي كما شفتوا معايا، واحد جوج قوالب ديال السكر، خديت واحد الشطابه، خديت تما واحد دانون مسوس غندير به واحد الوصفة، وتقديت شوية الخضرة، بطاطا، فلفله، الخس، واحد 6 كيلو ديال ال courgette، وهنا واحد كيلو ديال خيزو، وهنا واحد 5 كيلو ديال الماندارين. تلاقيتو صراحة بدرهم، يعني لا غلا على مسكين. وهنا خديت 5 يطرو ديال الزيت، انا راه حيت من واحد يطرو. وهنا البنات غادي ندوز نمسح هاد الشرجم، شحال هذا ما مسحتوش، تغبر. صافي درت واحد الشيفونه اصلا، هي الاولى درت فيها شوية جافيل ومسحت ديك البلاصة البيضاء وديك السكة ديالو. وهنا درت الجورنان والخل، عرفتي راه كيرجع الزج، كيشعل. صافي كندوز عليه من الداخل ومن برا، ونجبد هذوك الطلينطات كما كتشوفوا، يعني جميع خفيف ظريف. راني بديت هنا بالجميع هو الاول، حيت اصلا يعني الغدا يعني معارفه دايرة في ال programme شنو غادي نطيب، داكشي علاش غادي نسبق الدار هي الاولى، الجميع هو الاول، عاد غنمشي للكوزينه. صافي قديت دوك المخدات، رجعت ديك الخاميه قديتها، غندوز واحد شي طيبة هكا خفيفة دغيا. اصلا الصاله راه كما قلت لكم ما تنجلسوش فيها بزاف، قليل فين كنجلسو، يعني كتبقى نقية، يعني اغلبية تنجلسو في داك البيت الصغير. صافي ها هي دابا مجموعة. هنا دزت البنات باش نغسل المعينات، كما كتشوفوا راه ما صبحش عندي الماعن، هادو غا ديال الفطور. غادي نغسلهم هما الاولين. صافي نغسلهم، نغسل ديك الشبكة ديال الماعن، انا ولفت ديك الشبكة يعني ديما كنغسلها مع الماعن، فين ما نغسل الماعن خاصني نغسلها. صافي هنا درت شوية ديال جافيل، غنمسح واحد المسيحه هكا الحيط وال potager كامل باش يبقى ليا الدنيا نقية، يعني باش ندوز ندير الغدا. والغدا كما قلت لكم البنات، واليوم المهم اليوم ما غاديش نديرو كاع لا لحم لا دجاج، نتفاداو حنا هاد الحاجة اللي غادي تمرضنا بلاش منها. غادي ندير العدس كما كتشوفوا البنات، انا راه عندي العدس البلدي، صراحة كيعجبني البنات هاد العدس البلدي، كيتنفخ وكيجي زوين في الطياب. وغادي نبننو بواحد شوية ديال القديد، يعني لقيت باقي عندي واحد شوية ديال القديد. غير هو هاد العدس البلدي كيبغي التنقية مزيان، وكيبغي الغسيل غسيل غسيل. البنات راه غسلته انا شي 3 المرات هنايا، حيت كيكون فيه التراب والحجر ودوك العويدات هكا. صافي غادي ندير ليه دريصات ديال الثومه، بصيله مشلضه وميطيشه مشلضه، والعطريه عندي خرقوم بعرق وتحميره وشوية ديال الحار، شوية ديال الملون، شوية ديال السكينجبير وشوية ديال البزار. وهنا كما قلت لكم الريوسه ديال الثومه غادي نحكهم. انا ما كنحكش فيه مطيشه، غير كنشحر البنات، شحروا مزيان. ملي انا غندير كلشي هنايا، الملحة راه لا شفتوا راه ما درتهاش، الملحة ما كنديرهاش ملي كندير القديد، ما كنديرش الملحة واخا كنرطبو كيبقى فيه الملحة. صافي كندير ديك العناصر كاملة، كنزيد زيت بلديه، زيت رومية، وكنديه فوق البوطه كنشحروها البنات مزيان. هنا غادي نزيد القزبور ومعدنوس. كما قلت لكم السر ديال هذا العدس باش كيجي زوين زوين زوين، كيجي بنين هذا العدس، وخصوصا العدس البلدي. هو التشحار، يعني شحروا مزيان حتى ديك المطيشه وديك البصله كيدبالوا. راه واخا انا كما شفتوا غادي نطيبو غير في الكاميله، حيت الكوكوط غادي نحتاجها باش نصايبو بها ان شاء الله واحد العصير ديال الليمون، ولكن باقي عندي الوقت، يعني غادي نديرها غير هنايا نبلل ونخليه يطيب على خاطرو. هنا دزت عبرت واحد الكيلو ديال الماندارين، ها نتوما كتشوفوا، حيت جبتو قبيلة مجموع، دابا نحتاج غير كيلو، انا عبرته. هنا خديت داك الليمون كما شفتوا، نقيته، ما لقيت فيه لا عظم ولا حتى شي حاجة. المهم نقيت داك كيلو ديال الماندارين، زدت عليه واحد جوج خزوات كبار، وزدت عليه اطرو ديال الماء. صافي غادي نسد عليه في الكوكوط ونخليه حتى يطيب مزيان، يعني حتى تحسوا به طاب، ولكن يبقى فيه الماء، يعني غتحتاجوا الماء باش غادي طحنوا. هنا عندي النكهة ديال الحامض، غادي نزيدها، ماشي دابا ما غاديش نزيدها حتى نبغي نطحن، كتعطي واحد المذاق رائع البنات، كتعطي فيه المذاق زوين، ولكن حتى كما قلت لكم نبغوا نطحن. هنا غادي ندير واحد زعلوك تيجي زوين البنات، غادي نحتاج فيه هنايا عندي فلفله، عندي مطيشه، وعندي دنجال. دهنتهم كلهم بالزيت وسخنت الفران، سخنته مزيان يعني حتى يعني سخن مزيان، وغادي ندخل ليه هاد الخضيره هادي حتى تشوى مزيان عاد باش نخرجها. هانتوما كما كتشوفوا ديك الخضيره ملي درتها في الفران حتى تشوات، خرجتها نتوما كتقشر بسهولة. درتها في المقله وزدت عليها التحميره، الثومه، الكمون، قزبر ومعدنوس. صافي وغادي نزيد عليها شوية ديال الحار كما شفتوا، وغادي نزيد مليحة. صافي وغادي نبقى كناخذ وزيت البلدية كما ضروري، راه كنعرفوا زعلوك تيبغي زيت بلديه. بهذه الطريقة راه كيجي رائع البنات. كناخذ معلقه ديال الخشب، ضروري معلقه ديال الخشب البنات، وكتبقاو تمعكو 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 حتى كتدخلوا ديك العطريه فيه. صافي كترجعوه فوق البوطه كيتشحر واحد شوية، راه كيجي رائع البنات هذا الزعلوك. هنا ملي طاب ليا داك الليمون وخيزو كنديرهم في الخلاط، كنزيد عليهم شوية، كنبقى نزيد في داك الماء حتى يعني الكثافة اللي بغيتو، وكنزيد السكر على حسب، يعني كتذوقوا كتشوفوا على حسب الرغبة. هنا كنزيد داك النكهة ديال الحامض ونطحنو ونديرو في الثلاجة ضروري يبرد. وغديوتنا ها هي وجدات. المهم وجدنا الغديوه بداك الشيء اللي كاين. العدس ها نتوما كيما شفتوا راه كيجي زوين، كيجي طايب وفي نفس الوقت ما كيتعصدش، يعني كيبقى مزيان. وداك الزعلوك خبيز ديال الدار، حتى الزعلوك البنات غير جربوا بهاد الطريقة، راني حاطاه بواحد الطريقة واحدة اخرى ديال الدنجال مشوي، وهاد الطريقة حتى هي كيجي غزال. وداك العصير خليوه يبرد مزيان باش كيجي زوين، هانتوما كتشوفوا كيجي خاطر. هنا البنات غنشارك معكم واحد الماسك كانت طلباتو ليا واحد المتتبعه، قالت لي بقاي تشاركي معنا الوصفات الطبيعية. المهم البنات انا هاد الماسك هذا خصوصا البنات كاين معنا هنا بنات، يعني فترة الحمل، حتى انا البنات في هاد الفترة هذه ديال الحمل، يعني البشرة كتتغير، يعني كتبدل. واخا انا صراحة ما تنكلفش، يعني في الحماله ديالي ما كنكلفش، ولكن ضروري البشرة كتبدل. المهم مرة نديرو ماسكات، ما نعكزوش نديرو ماسكات. هنا هاد الماسك هذا البنات راه خطير، ولكن المداومة البنات. درت فيه معلقه ديال الخرقوم عرق، ومعلقة ديال المايزينا، ومعلقة ديال الزيت بلديه، وجوج معالق ديال اليوغورت طبيعي. غادي نخلطهم، غادي يولوا على شكل كريمي. كما قلت لكم البنات، يعني في فترة الحمل ضروري ماسكات، لان البشرة كتتغير بزاف وكتاثر بزاف، واخا ما يكون فيك لا كلف لا والو، يعني ضروري مرة نديرو هكا وصفات. صافي ملي كتخلطو كديريها هكا على الوجه ديالك، وكتخليها حتى كتنشف، وكتغسليها بصابونه ديال الحجرة. وهنا البنات زدت ندير العشاء، راني قلت لكم حالفه عليهم ما يذوقوش اللحم والدجاج. هاد المرحلة هاد الفترة هذه البنات نتجنبوا، راكم عارفين راه الخبر في راسكم، نحاولوا نبعدوا عليه ما امكن. انا غادي ندير لهم طورتيه، خديت بطاطا وخديت دنجال و courgette، وهكا دوزتهم غير شوية ديال الزيت يعني حتى دبالو. غنزيد عليهم واحد الربيع ديال البصله خضراء، قزبر ومعدنوس والبيض ومليحه وشوية ديال الكمون وشوية ديال البزار. صافي هادشي اللي غادي نديرو، غادي نخلط ونديروهم في مقيله، يعني ناخذ مقيله ندير فيها الزيت ونخوي فيها هذيك، هانتوما كما كتشوفوا نخوي فيها هذيك الطورتيه حتى نحس بها طابت، وندير هكا شي غلاقه ديال شي كاملة ونقلب بها هكا كتكون الطورتيه ديالنا واجدة. ها هي كتجي البنات فن، كتجي زوينة محمرة. المهم دوزو باش ما كان، نقضيو باش ما كان. صافي داك العصير، وتما غتشوفوا معايا داك الدنجال، داك زعلوك شاط ليا من الغدا حتى هو. وهنا داك العصير كيزيد يبرد وكيختار. كانت هذه هي العشيوه ديالي، وكان هذا هو الروتين ديالي، روتين مراة شعبية 100%. المهم البنات ما تنساونيش من les likes ديالكم، وما تنساونيش من ال partage، وغادي نقول لكم السلام عليكم، خليت لكم الراحة لفيديو اخر ان شاء الله.